السلام عليكم اخواتي، يسعد لي اوقاتكم، كيفكم، شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا باتم الصحة والعافية. واليوم عطله، حبينا نعمل رحله صغيرة على الحديقة، بتمنى تنال اعجابكم ان شاء الله. وهلا وصلنا على الحديقة يا جماعة، وهلا رايحين نورجيكم وين نبرك، وهي الأغراض اخذينهم لهنيك. يلا تفضل. هاي الحديقة اسمها حديقة النجمة عند السوريين طبعا. هاي الحديقة حديقة النجمة عند السوريين اصلا عشان اسم الحديقة. وهي جهزت كل شيء يعني تقريبا، جهزت كل شيء، ان شاء الله ما اكون نسيت شيء، لاني اذا نسيت شيء الماركت ببعد شي 1 كيلو يا ياب. اسمع لي صوت، اسمع لي هالصوت ما احلاه يا محمد. هون هون. يلا هاي جبنا الغدا فينا. لسه في كثير، لسه نعطل كثير. وهي وصلنا المحل يا شباب، هاي وصلنا المحل. نحن صراحة جينا حجزنا يعني حطينا حاجاتنا واغراضنا. هاي وصلنا المحل. يلا خلينا نترك الاغراض ونروح نجيب غيره. تفضل. انا بشوف لك وين في احلى المكسيكات، نطلع من هون. تصير طرزان. ولا بيعرفوك سوري. Şey dökün, bundan dökün ki yansın. Tavuğun üstüne döksek. Yanıyor oğlum zaten ateş. منظر ما أحلاه. لسه لك عزم تختصر؟ ها؟ لسه لك عزم تختصر؟ اختصر؟ روح اختصر. يا الله. هل يعرفوني سوري؟ يا الله. لو السيارة كانت تدخل لجوا كان ما في أحلى منه، بس ما في. فرجيهم على الباب أبو محمد اللي عم ندخل منه. أنا عم بطلع منها بوطي راسي. والله اخواتي وصلنا لهون، خلصنا مدينا المدات هيك وجبنا المخدات وحطيناهم هيك مثلا، عملنا هيك شطحنا عليهم هيك. اوه معبي مركزك. احلى ابو محمد، صورنا الخضارات هنيك. يا سلام، هلا هيك على فنجان قهوة، هلا هيك على فنجان قهوة من تحت ايديك غير شكل. تكرم. يلا خلينا نجهز الغاز. شو بتعمل اوبي؟ والله بنظبط هالغاز بدنا نعمل عليه قهوة، وجايبين غاز جديد لذلك لركب راس الغاز. بابا روح جيبي لي القداحة بنتي. يلا. فهمتيني؟ نفتله هيك، حطه هيك هيك بهذا الشكل. ايه افتلوا افتلوا. يسلموا. واو كويسة والله يا بنتي القداحة. شو بصير معك شريك؟ والله يا شريك ما عبر كبادة، كني ناقصه شيء. يا اوه شريك هذا هون ناقصه فالة كني. في. في صمنة كمان رايحة هون. ايه على اساس جديد هذا شريك، شلون جايبه هيك؟ يا عين يا عين، اذا من اولها هيك غير شكل. يلا بابا خربان. نعم ما بركب طاولة هذا ابراهيم. قال لي والله ما بركب. لا على القليل يفتل، معلش نص مصيبة. بس انا طلع هيك هيك ما بركب طاول. عجب ليش هيك ما عم بفتل؟ ما عم ياخذ طاول هيك. مقوت. شوف هو اللي يركب، بس حتى لو ركب. ابي خلاص قوم نشغل نار، شو نسوي؟ بدك فنجان قهوة. رجوع على الكيس. خلص ما في امل منه، خو كبو خو كبو. هات حطه على الزيق وقوم خلينا نشغل نار يلا. وهي هون محل مرة نشغل نار. جايب لك شوية حطبات حسومي؟ لا والله بس ما بدنا نشغل فحم، ما محرزة. هو شو اسمه له؟ معناتها وين نلم؟ هي ركوة صغيرة. معلم خذ شيل من هدول، تعال تعال كسر من هدول، كسر من هدول، يلا كسر لك شوي منهم، روح يا رب. ها كسر وحط هونيك، روح. هدول كان. هذا حسرومي. معلش بيشتغل خاي خو. اوه حط هذا كمان كسره. يا كسرهم ناعم ناعم. ناعم ناعم. وهي شوية قرمات. بس مبين ماله يابسين. يعذبك. ما في هون شيء. عطيه لعمو. لسه مو حبيبي، لسه مو. وهي هلا يا شباب ابو محمد عم بحاول يشغلنا النار. ها عم تلقط. هاي لقطت لقطت. لقطة النار يا ياب. ايه وهي دولة قهوة، هلا بنشربها هيك على رواق. وهي القهوة تعال نعطيها لعمو. تفضل إيه، أبي. سلم ايديك ابو محمد، ما شاء الله ما شاء جبت الله. العيد. جبت العيد من يوم يوم جايب العيد. تعال. يلا. اوه غير شكل. دوق القهوة واعطيني رأيك. هي القهوة عملتها هلا على العود. ورجيني على العود. على عود السجر يا يا عود السجر. اوه شغلة كبيرة. طيبة ولو؟ طيبة، يسلم ايديك يا رب، غير شكل. دوق أكلات البين. هاي البسكويت. شلون؟ غير شكل بصراحة. طيبين ها؟ غير شكل. سلم ايديك، خلينا نبرك هلا. يلا شغلنا هيك شغلة عملة ونتسمع عليها ونتهنى في هالجو الحلو. باي باي. وهي عم نشغل فحمات رومانسية. رومانسية، وماسكين الكشاشة والله بيعلم شو عم بصير. هالجمرات يا عيني يا ليلي، طقطقوا يا بي. وهي المشبك، وهي عمك ابو محمد ملك الشواء. عراسي والله عراسي، احلى بسام الورد لك، صفقوا له صفقوا له. لا خلي لي قلبك يا ابو محمد الورد. حط الفروج انا برايي. عم هلا حط لنا الفروج يا معلم بدنا ناكل. وهي المشاغبة الأولى، وهي المشاغبة الثانية. وين قبل شوي أخذتك؟ الزحليطة. وأنت وين بدك تروحي كمان؟ يا عيني يا ليلي. وهاي الجوانح عم نركزهم. شوفوا لي، شوفوا لي شيء ما بيشبهوا شيء. ابدا. شيء ما بيشبهوا شيء. ابدا. يا عيني يا ليلي. وهي الله هيك خلصنا شوي. هي شيء جديد من اختراع ابو محمد الورد. على راسي والله. لك لك، تفضلوا خيي، تفضلوا. وهي المقبلات هيك، وهي البصلات هيك، وهي الشويات. تفضلوا يا شباب، ما في شيء من واجبكم. هاي هي حديقة النجمة. وهي ياخدين سيلين مشان تتزحلق بالزحلوطة. فرجيها الزحلوطة شد حلوة. شفت الزحلوطة ما أكبرها يا أبو؟ شفتيها؟